السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة للمشاهدين الكرام، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الأولى من برنامج الحوار، التي نود أن ننشر الحلقات التالية بشكل متواصل، والله الموفق وهو المستعان. هذا البرنامج كما أنا ممكن تحدثت لكم في البداية أنه سيكون هناك برنامج الذي سأتحدث فيه حول موضوعات عشوائيا، يعني ما في موضوع محدد وما في موضوع علمي أو فقهي أو كذا، بس يعني يكون هناك موضوع عشوائي أنا فقط أتحدث فيه، يعني والهدف هو يعني إتاحة الفرصة لسماعة اللغة العربية المعاصرة فقط، يعني هذا هو الهدف. والموضوعات ممكن تكون علميا أو غير علمي، ممكن كذا، بس يعني موضوعات عشوائية. فموضوع حلقتي اليوم يعني سأتحدث عن يعني لماذا اخترت الأخبار العربية لأقوم بترجمتها لتعلم اللغة العربية. يعني أنا أولا أردت أن أقوم بنشر فيديوهات تساعدكم في تعلم اللغة العربية، ولكن أنا اخترت الأخبار العربية. فسؤالي هنا يعني لماذا الأخبار العربية مفيدة في تعلم اللغة العربية المعاصرة؟ هذا هو السؤال. فالجواب عن هذا السؤال أن الأخبار العربية أو الإعلام العربي هو من يمثل اللغة العربية المعاصرة، لأن يعني ما نسميها اللغة العربية المعاصرة هي يعني نجد هذه اللغة أو هذا النوع من اللغة يعني بشكل كامل في الإعلام العربي، يعني بمعنى أن يعني الإعلام العربي يعني الجرائد والمجلات والصحف أو يعني القنوات الفضائية، فهذه اللغة يعني يستخدمها الإعلام العربي، فنجد هذه اللغة في الإعلام. فلذلك يعني كل من يريد أن يتعلم اللغة العربية المعاصرة فعليه أن يتابع الإعلام العربي. يعني ممكن يعني يشاهد الفيديوهات في يوتيوب التي تبث وتنشر القنوات الفضائية، أو ممكن تشاهد وتتابع مباشرة القنوات الفضائية، أو ممكن يقرأ أو يطالع الأخبار أو يعني مقالات التي تنشرها الجرائد والصحف. فكل من يعني برأيي كل من يود أن يعني يتعلم أن يدرس اللغة العربية المعاصرة فعليه أن يتابع الإعلام العربي. فهذا يعني برأيي، فلذلك يعني من الطبيعي أن أختار الأخبار العربية لأقوم بترجمتها لهدف تعليم اللغة العربية المعاصرة. والموضوع الثاني يعني هناك سؤال آخر: ما هي اللغة العربية المعاصرة، وكيف تمتاز اللغة العربية المعاصرة عن اللغة العربية القديمة التي نجدها في يعني الكتب القديمة، في كتب الفقه أو كتب يعني شرح الحديث، أو كتب يعني التي تمت كتابتها في الزمن القديم على أيدي القدامى العلماء الكتاب القدامى.
فممكن أجيب عن هذا السؤال. يعني أولا يعني ليكون واضحا أن اللغة العربية المعاصرة لا تختلف كثيرا عن اللغة العربية القديمة، بمعنى يعني الكلمات نفس الكلمات التي كانت تستخدم في الزمن القديم، وأيضا القواعد نحويا أو صرفيا يعني هي نفس القواعد، وأيضا يعني البلاغة نفس البلاغة، ويعني لم يكن هناك يعني لم يحدث تغير كثير يعني في القواعد والكلمات. بس يعني يجب أن نركز على أن هناك كلمات لها معاني جديدة، مثلا أن كلمة الجوال ليست كلمة جديدة، يعني ليس اختراع معاصر، يعني ما في شيء جديد، بس كلمة قديمة، ولكن الجوال ممكن كانت تستخدم في الزمن القديم بمعنى آخر، ولكن في زمننا نحن نستخدمها يعني للموبايل، الشيء الذي نسميه الموبايل، فهذا الشيء لم يكن يوجد في ذلك الزمن، فكلمة جوال مثلا لم تكن تستخدم في يعني هذا المعنى، ولكن حينما وجد هذا الشيء فمن الطبيعي أن يكون هناك مصطلح مختص لهذه الكلمة، يعني يطلق ويراد به هذا المعنى. ومثلا هناك كلمة حاسوب يعني كمبيوتر أو حاسوب محمول يعني لابتوب، ويعني حينما يعني ننظر في هذه الكلمة فالكلمة يعني ليست جديدة أصلا، يعني ليست يعني مخترعة تماما، ولكن طبعا يعني معناها جديد، يعني لأنه مثلا الحساب أو الحاسب أو الحاسوب مثلا هذه الكلمات كانت تستخدم بمعنى أخرى، ولكن في زمننا نحن نطلق ونريد بها الكمبيوتر أو اللابتوب. فهذا يعني على سبيل المثال، فحينما نجد ممكن في هذا القرن أو يعني هذين القرنين يعني 20 والتاسع عشر، حينما نجد هنا أشياء كثيرة، أشياء جديدة، أشياء إلكترونية، فيعني ماكينات وكذا وكذا، فمن الطبيعي أن تكون هناك كلمات تدل على هذه الأشياء. فلذلك فهذا هو يعني ممكن الشيء الأول، الأمر الأول الذي يجب أن نركز عليه، يعني استخدام الكلمات القديمة في معان جديدة أو ممكن كمصطلحات معاصرة. والشيء الثاني، الأمر الثاني في اختلاف اللغة العربية المعاصرة عن اللغة العربية القديمة الذي يجب أن نهتم به هو يعني تغير ممكن يعني استخدام يعني هناك مثلا كانت تراكيب صعبة في القواعد النحوية، والكتاب القدماء كانوا يستخدمونها مثلا. ففي زمننا نحن لا نستخدم التراكيب الصعبة، وبدلا عن ذلك نحن نستخدم الكلمات التراكيب السهلة، يعني التي يعني يسهل فهمها. فيعني كل ما يجوز في القواعد النحوية، وكل تركيب يوجد في القواعد النحوية ونجدها مثلا في الكافية ويعني من الكتب الأخرى، فيعني لا يمكن أن نستخدم كل هذه التراكيب في كتابتنا وفي يعني مثلا في حوارنا يعني اليوم.
فمثلا الجمل الاسمية لا تستخدم يعني ليس من المفضل أن نستخدم الجمل الاسمية في حوارنا أو كتابتنا، وبدلا عن ذلك نحن يعني اللغة العربية المعاصرة تفضل أن تستخدم الجمل الفعلية. ولكن بس يعني هناك استثناء، ممكن يعني نستخدم جمل اسمية في العناوين، يعني عناوين المقالات وعناوين الأخبار كذا، بس يعني الجمل الاسمية ممكن تستخدم في العناوين، ولكن يعني كثيرا ما يعني ليس من المفضل أن تستخدم الجمل الاسمية في الكتابة أو الحوار. وهكذا يعني ممكن هناك تراكيب أخرى، تراكيب غامضة، تراكيب يعني تحتاج إلى الشرح. فاللغة العربية المعاصرة أو الشارع العربي اليوم لا تفضل أن تستخدم تلك التراكيب طبعا. فهذا يعني ممكن يعني على سبيل المثال وممكن على سبيل التقريب. وأنا كما أنا وعدتكم أنني سأقوم يعني نشر فيديو مستقل يعني حول هذا الموضوع، اللغة العربية المعاصرة وكيف تمتاز هذه اللغة عن يعني عن اللغة القديمة العربية طبعا، يعني لماذا تطورت وكيف تطورت، في أي زمن تطورت. هذه يعني كل هذه الأشياء التي تتعلق باللغة العربية المعاصرة ويجب أن نطلع عليها. أنا سأقوم يعني إن شاء الله تعالى يعني إن شاء الله تعالى بشرح كل هذه الأشياء، بشرح كل هذه الأمور في فيديو مستقل. وكحلقة أولى هذا من برنامج الحوار، أنا فقط يعني أردت أن أتحدث عن موضوعات ممكن يعني بشكل يعني بس غائر، يعني بشكل بسيط، يعني مو يعني مفصل ومو يعني بكل شرح. بس أردت يعني أن أكون يعني أن يكون هناك فيديو بس يعني بشكل بسيط ويتناول هذه الموضوعات بشكل بسيط، وليس يعني في عمق وكذا، بس ممكن يعني بكل إجمال. فإن شاء الله تعالى كما أنا وعدتكم أنا سأقوم بنشر فيديو وأتحدث فيه إن شاء الله تعالى بكل تفصيل. وأخيرا أنا أرجو منكم المساعدة، الإعجاب بالفيديو والتعليق، يعني إذا كان لكم رأي فممكن أن تعلقوا. وأيضا أرجوكم أن تشتركوا بالقناة والمشاركة مع الأصدقاء والأحباب الذين يودون أن يتعلموا اللغة العربية المعاصرة والذين يحبون اللغة العربية. فشكرا لكم على حسن استماعكم وعلى كل من قدمتم من المساعدة والإشادة، فشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.